السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس الحمد لله، انا راني صافا. المهم هاد لا فيديو جات دغيا لحقاش المهم وصلوني بزاف ديال لي كومونتير. كنشكركم بزاف الناس اللي كيشكروني، اللي كيشجعوني، اللي كيقولوا لي مزيان وهادي وهذا. وكاينين بزاف الناس عاوتاني اللي كيعيطوا ليا وكيصيفطوا ليا دي ميساج من كل بلاص، حتى من يعني سورتو الناس ديال ايطاليا وديال اسبانيا اللي كيبغيو يعرفوا لي ديمارش هنايا، لحقاش كاينين بزاف نتاع المشاكل في دوك البلدان وباغيين يدخلوا فرنسا. انا اللي غنقدر نوعدكم به هو اني ان شاء الله غنحاول اني نوجد واحد لا فيديو اللي تكون خاصه غير بالناس الاجانب، يعني اللي في اوروبا وباغيين يجيو لفرنسا، اللي هما يعني مغاربه بطبيعه الحال، لحقاش انا كنتوجه للمغاربه بصفه خاصه وإلا كان يعني شي وحدين اخرين اللي يمكن كينتفعوا حتى هما بالفيديو ديالي، مرحبا بهم. المهم غادي نحاول اني نخصص واحد لا فيديو غير لهاد الناس هادو اللي كيبغيو يجيو لهنا، اللي عندهم الوراق ديال اوروبا ولكن ما عندهمش ديال فرنسا مثلا، باغيين يخدموا داكشي. انا غادي نحاول المهم نسول مزيان قبل ما ندير اون فيديو باش ما نقولش لكم عاوتاني شي حاجه اللي ما كايناش. دونك هاد الفيديو هادي بغيت نهضر فيها على واحد الموضوع، هي سين ديمارش ادمينستراتيف، ولكن في نفس الوقت بغيت نضرب عصفورين بحجر واحد. يعني غادي ندير نوريكم كيفاش ديروا الدوموند ديال لا سيكوريتي سوسيال، هي التغطيه الصحيه اللي هنايا في فرنسا، وفي نفس الوقت كيفاش تنظموا ريوسكم باش ما تدوخوش مع الاوراق ومع الادمينستراسيون. لانه هنايا في هذه البلاد هذه راه الادمينستراسيون هي واحد الحاجه رئيسيه في اي دار، في اي بلاصه ضروري. المهم دائما كيخاصكم ديروا شي حاجه د الادمينستراسيون عندكم في الدار كل مره. سكي في في داركم ضروري خاص يكون عندكم واحد البلاصه ديالكم كتخدموا فيها تكونوا مرتاحين فيها، واحد البيرو يكون عندكم لي رانجمون ديالكم، لحقاش هنايا في فرنسا كاين الوراق بزاف. راه ماشي كاين شي الوراق زعما ديال فرنسا، راه كاين حتى الوراق ديال لي ديمارش ديال المهم شحال من حاجه. داكشي علاش خصكم تكونوا منظمين باش ما تدوخوش، حيت هنا راه دغيا تدوخوا مع داكشي. المهم انا غادي نوريكم شنو درت باش نظمت راسي، واللي بغى يتبع هاد الطريقه ديالي يتبعها، اللي ما مرتاحش ليها يحاول انه يلقى شي طريقه اللي غادي يقدر يخرج فيها راسو احسن من انه تبقاو شي مرات كاين الوراق في كل مجر فيه الوراق ديال الكرا، مجر فيه الوراق ديال الضو، مجر فيه البراوات، وكل في كل بيت. انا شحال هادي سيتي كوم سا فاش كنت مازال مع راجلي، ما كانش عندي البيرو ديالي، كنت الوراق ديالي مشتين، شي في الكوزينه، شي في الصاله، في المجر، في البيفي. المهم ما كانش عندي واحد البلاصه. دابا لا، دابا حيت انايا ولا عندي واحد النظام وواحد البلاصه ديالي، الوراق ديالي وليت عارفاهم فينا هما، حتى فاش كتبغيو تقلبوا على شي حاجه ما كتضيعوش الوقت نهائيا. دونك انا غادي ندخل لكم في صلب الموضوع بلا ما نضيع لكم الوقت. المهم انا غنجبد بعدا الدوسيات ونوريكم شنو بغيت نقول. انا ما تقطعوش. ابلا الوغ هادو اللي كتشوفوا هنا، هادو كلهم دي دوسيي ديال الاجراءات اللي انايا كنقدر نقوم بها. مثلا هذا سي بروجي اد سوانيونت، هو البروجي اللي انا كندير حاليا. هادو سي لي نوتيس، يعني لي نوتيس ديال التلفازه، ديال الثلاجه، ديال لامبريمونط، ديال اي حاجه، كاع لي نوتيس انا كنشدهم كاملين وكنجمعهم في دوسي واحد. ها هما هادو كاملين. انا اليوم شريت واحد لاباري جديد، ها هو دا حطيته هنا. المهم كل مره كنشري شي حاجه كنخشيها هنايا. دونك فوالا هوب نحطهم هنا باش ما يتقلوش عليا. هادو لي فاكتور نتاع المدينه فين كاينه هنا. هادي لا بنك، شنو تحت لا بنك سيكوريتي سوسيال. بون غادي نجبدوها حيت احنا غنحتاجوها في هاد لا فيديو. دونك هذا ديفيرس. الوغ ديفيرس هو مثلا يعني منوعات الا بغيتو، يعني الحوايج اللي هما مثلا كيجيو مره يعني عندي مره في العام ولا هكا، ما غنديرش لهم دوسي، كنشدهم وكنديرهم هنايا. يعني كاع اللي ما عرفتش فين نديرها، فين غنكاتيغوريزيها، غادي نخشيها هنايا. مثلا هنايا عندي اون فاكتور نتاع واحد الريستورون كنت كليت فيه وقلت نخلي لو سوفونير حيت كان عيد ميلادي وداكشي. فوالا كاين شنو كاين هذا البروجي ديال سميتو، كاين دي ويسترن يونيون. شنو كاين اخر، كاين هذا واحد التليفون كنت شريته. المهم فوالا هذا فيه ديفيرس، فيه بزاف نتاع المواضيع. هادو سي لي فاكتور نتاع واحد المدينه اخرى كنت فيها. دونك هذه البنكه وقيلا شفنا هادشي.
دونك هذا بول امبلوا، ها هو هذا الدوسي تاع بول امبلوا حتى هو دايره بوحدو فيه كاع لي كوريين تاع بول امبلوا اللي كيوصلوا ليا. وضروري تكون عندكم الدوسي هذا لحقاش سورتو فاش كتكونوا في الشوماج، لحقاش هما بول امبلوا كيصيفطوا بزاف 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 ديال الوراق، تيعمروكم وراق. هذا فاكتور نتاع واحد المدينه اخرى عاوتاني. هذه اسيستونت سوسيال، دونك فاش كنبغي نمشي عند اسيستونت سوسيال ولا شي حاجه كنقلب على شي ورقه كنلقاها هنايا. هذه لاكاف، دونك لاكاف حتى هي عندها الدوسي ديالها، يعني فاش كتكون شي ورقه ولا شي حاجه كنخشيها هنا. هادو لي بولتان دو باي، هما ما عنديش بزاف ما عنديش بزاف لحقاش ما كاينينش كاملين هنايا. انا دابا نوريكم الاخرين كيفاش نجمعهم. دونك هذا خلاص ديفورس. هادو لي بابيي، هذا الدوسي نتاع بابيي غنوريكم مزيان. هذا فيه حيت عاود الباسبور ولا كارت ناسيونال ودايره فيه الريسيبيسي ودايره فيه داكشي ديالي. هادو ايدونتيتي فيهم فوتوكوبيات ديال كارت ناسيونال ديال الباسبورات ديالي انا وولدي وداكشي. هادي مدرسه. هادو لي زامبو. هذا البيرمي اللي ان شاء الله غادي نرجع ليه عاوتاني، ودابا ندير لكم فيديو على البيرمي حتى هو. راني المهم دوزتو جوج المرات وما شديتوش ودابا خصني نعاود ندوزو. هذا الضو، ها هو هذا. هادي سونتي فيه مثلا لي زوردونونس ولا بحال هكا، مهم اي حاجه عندها علاقه بالصحه، ماشي لا سيكوريتي سوسيال بالحق. هذا مهم غير لي زوردونونس ومثلا البراوات نتاع لي ميدسان ولا بحال هكا. هذا انتريم، دونك داكشي فاش كنت كندير الانتريم عندي هذاكشي نتاع الانتريم. هذه مدرسه واحده اخرى كان فيها ولدي. وهذه هادو لي كونطرا. هادو لي كونطرا فيهم مثلا الكونطرا نتاع واحد الكراج كنت كارياه فاش حطيت حوايجي. فيه كونطرا نتاع واحد ليستيتيسيان كياخذوا ليا كل شهر، دونك دايرين ليا كونطرا. وكونطرا نتاع واحد الخدمه كنت فيها. فوالا دونك انا هكا كنجمع لي دوسيي باش عينو نعاود نقادهم، سينو غادي كلشي يمشي. دونك كنجمعهم بحال هكذا باش ما ندوخش، باش كل حاجه نعرف النهار هذا ديالها، وباش فاش نقلب على شي حاجه نربح الوقت، ما نبقاش نقلب في الوراق وكذا وهادي وهذا. وابخي خلاص عندكم امكانيات انكم تجمعوا الوراق نتاع مثلا 2015 بوحدهم، 2016 2017 كل راس العام اولا كل ديبيو ديال لاني كديروا واحد الدوسي كبير فيه كاع دوك الوراق نتاع العام اللي فات وتبداو عاوتاني دوسي اخر. دونك هذا بالنسبه للوراق ديال كل نهار. الوغ داركم خاص دائما يكون عندكم لي دوسيي والجوايات والغشاوات، وانا غنوريكم. راني راجعه. دونك لي كلاسور بحال هادو هما عندي انا خاويين، عندي عرام من هادو. هادو بحال هاد لي شوميز هادو نتاع الكارطون الغلاظ حتى هما خاص ضروري يكونوا عندكم. فوالا هادو حتى هما سي دي كلاسور خلاص سميتو خاويين حتى هما. المهم كاع هاداكشي اللي كينظم لكم الورق ديالكم خاص ضروري دائما يكون عندكم، لحقاش ديما كتحتاجوهم دائما. وواحد القضيه باش ما ينقموش عليكم غاليين وباش ما تبقاوش تخسروا الفلوس وداكشي، راه كاين واحد السيت سميتو لو بون كوين، هو اللي انا كنمشي ليه، والناس كيبيعوهم بحال دابا تيكونوا عندهم بزاف في الدار وما تيعرفوا ما يديروا بهم وتيكونوا باقيين جداد. انا شاريه بزاف ديال الحوايج في الميكاس ديالهم، انا نوريكم. هانتوما بحال دابا هادو هما في الميكاس ديالهم، هادو لي زانتركالير اللي كنديروا فيهم في الكلاسور باش نظموا الوراق. وهادو دوك الجويات نتاع هما دو باقيين في الميكا ديالهم، هادو دوك الجويات الغلاظ. المهم واخا زعما لو بون كوين هو واحد لو سيت اللي الناس كيبيعوا فيه الحوايج ديالهم وكيبيعوا الاثاث ديالهم وداكشي ديالهم، ولكن كاين شي مرات كيتزادوا عليهم الحوايج وما كيعرفوا ما يديروا بهم وكيصدقوا بايعينهم بثمن بسيط، وعلاش لي ما نبروفيتيوش. دونك فوالا هذا بالنسبه للتنظيم ديال الوراق. وابخي خلاص كديروهم في واحد لو موبل اولا المهم كل واحد كيفاش مرتاح كيفاش هذا. دونك فاش كتكون عندكم الوغ
اسمحوا لي، فاش كتكون عندكم واحد لا ديمارش وبغيتو ديروا شي ديمارش اوبري ديال شي ادمنستراسيون كيف ما بغات تكون، كيطلبوا لكم الوراق، كيطلبوا لكم بزاف. الوغ الطريقه البسيطه باش تمشيو بالزربه هو التليفون. انا غير دخلت لهنايا للدار، اول حاجه درتها دخلت التليفون ديال الفيكس وديال البورطابل، لحقاش ضروري مهم بزاف كي كتربحوا به الوقت. دونك التليفون كنهزو كنعيط. مثلا اليوم غنهضروا على السيكوريتي سوسيال مثلا. دونك عيطت على لا سيكوريتي سوسيال وسولتهم، قلت لهم شنو كتطلبوا باش ندير الدوموند ديال سيكوريتي سوسيال، حيت انا كنت في الكونت ديال راجلي وكيخصني ندير ترانسفير من الكونت ديال راجلي ندير انا بوحدي، لحقاش ما بقيناش بجوج. وهاد القضيه هادي ماشي غير حيت غنتفارقوا، حتى فاش كنكونوا باقيين مجوجين وكتكون المراه خدامه والراجل خدام، المراه من الاحسن يكون عندها الكونت ديال هاد لا سيكوريتي سوسيال بوحدها، بحيث الا وقع لها شي مشكل في الخدمه، مثلا اكسيدون طرافاي او لا حملات وغادي تولد وغادي دير كونجي ماترنيتي ولا شي حاجه، خاص لا سيكوريتي سوسيال يدفعوا لها الفلوس في الكونت ديالها. هما توت فاصون هما كيفرضوه عليكم فاش كتوقع شي حاجه. دونك انايا دابا انا حيت غنتفارق مع راجلي غادي خصني نفرق الكونت ديالنا انا بوحدي وهو بوحدو، حيت فاش كنمشي عند الطبيب كنخلص الفلوس، وفاش كنخلص الفلوس هذاك الشيء اللي كيردوا ليا كيردوه في الحساب ديالو، لحقاش انا ما عنديش كونت. دونك فوالا كنشدو دونك واحد الجواب بحال هكا غليظ ياكو، والقدام تنكتبوا انا هنا درت مثلا كرياسيون دو كونت سيكوريتي سوسيال ياكو. ان بليس هنايا درت بيس جوانت. دونك لي بيس جوانت اللي كيطلبوا لكم اشنو هما؟ كيطلبوا لكم النمره ديال لاكاف، داكوغ، كيطلبوا فوتوكوبي ديال الحاله المدنيه، كيطلبوا لو غيب دونك الورقه ديال البنكه، كيطلبوا فوتوكوبي ديال لا كارت دو سيجور ديالكم او لا كارت ديدونتيتي، المهم اي حاجه كتثبت الهويه ديالكم، كيطلبوا جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، 3 ديال الوراق ديال الكرا الاخرين، كيطلبوا واحد الفورمولير. المهم هما جوج ديال لي فورمولير، انا لحقاش درت يعني ترانسفير يعني الكونط ديالي بوحدي، نحل الكونط ديالي بوحدي، هذا كنعمر واحد الفورمولير. ودرت سميتو الغاتاشمون ديال ولدي الكونط ديالي وديال باه، حيت كنهير في الكونط ديال باه. دونك من الاحسن ديروا الغاتاشمون ما بينكم نتوما ولا يعني راجلكم ولا مراتكم، باش الولد فاش يمشي عند باه ويكون مريض تما ويبغي يديه للطبيب ما يلقاش مشكل. فوالا دونك هادشي اللي كيطلبوا لكم، كتعيطوا على لا سيكوريتي سوسيال. الوغ انا غادي نجبد هذاك الدوسي اللي قلت لكم غنحتاجوه، ها هو هذا. انا مشيت لعندهم. الوغ هذا الفورمولير اللي انا عمرت، ها هو هذا، عطاتني الفوتوكوبي ديالو. هاد سميتو دوموند دوفرتور دي دروا ا لاسيورونس مالادي. فوالا دونك كيعطيوكم هاد الورقه هادي هي كوم كوا راكو درتو الطلب ديال لوفرتور ديال لي دروا، وكيقولوا لكم من هنا 15 يوم من بعد ما كيعمروا لكم هاد الشيء ديالكم كتعيطوا لواحد النمره، ها هي هادي 3646. هاد 3646 هي نتاع فرنسا كامله، كتعيطوا ليهم كتقولي لهم بغيت نعرف انايا فين وصل داكشي ديالي، وهما تيقولوا لكم. كاين واحد الدوسي ثالث ديال السامو بالنسبه للناس اللي راهم في الار اس ا. دونك هاد السامو هذا هو واحد الدوسي كتعمروه باش في عوض ما تاخذوا لا ميتويال وتخلصوا عليها كتكون عندكم لا سامو، الدوله هي اللي كتعطيها لكم، هي ميتويال كتعوضكم، وفاش كتمشيو لعند الطبيب ما كتخلصوا حتى شي ريال بلا ما خدمتو ولا لقيتو شي فورماسيون ولا بحال اللي انايا كندير، لحقاش انا حاليا جو سو ار اس ا. و دونك درت اون دوموند ديال هاد لا سي ام هادي، و ابري فاش غادي نخدم وداكشي غادي الباترون ديالي هو اللي غادي يدير لي لا ميتويال. فوالا دونك هادشي اللي خاصكم. صراحه سهله بزاف العمليه، ماشي شي حاجه. انا قلت لكم هزوا غير التليفون وعيطوا ليهم، هما تيقولوا لكم كلشي في التليفون، ولا ما كنتوش كتهضروا فرونسي ولا ما كتفهموش شي واحد اللي معاكم يعيط ليهم ويسولهم وهما غادي يقولوا لكم كاع الوراق. دونك فاش كديروا هذا الشيء هذا كتكتبوا هذا الشيء كامل. الورقه اللي جمعتوها انا مثلا جبت النمره ديال لاكاف، انايا درت لهم كاع ديك لاتيستاسيون ديال لاكاف، شديتها امبريميتها كنخشيها هنايا وكنكوشي، ها نتوما كنكوشي هنا. عاوتاني اوردونونس نون كونسيلياسيون هذه ديال الطلاق، عاوتاني كنخشيها هنا كنكوشي. فوق ما تخشيو شي ورقه في هذا الدوسي هذا كديروا كتكوشيوها، فاش كتساليو كتكوشيو كلشي، يعني الوراق ديالكم
كاملين. وفاش كتمشيو لعندهم كيعجبهم الحال لحقاش كيشوفوا بانكم منظمين وبانكم ما ناقصكم حتى شي ورقه، فعاود ما تمشي حتى تجيب ورقه اخرى وداكشي صافي كلشي كاين وما كتدوخوش. فوالا دونك هادشي اللي كاين. وما تنساوش فاش تمشيو لاي اداره كيف ما بغات تكون، انا عارفه بلي شي مرات كنسى ما كنقولهاش، فين ما بغات تكون فين ما مشيتو لا كارت ديدونتيتي ديالكم لو تيتر دو سيجور خاصو دائما يكون معكم لحقاش ديما كيطلبوه في اي حاجه كيف ما بغات تكون. فوالا بون با كنظن اني شرحت لكم كل شيء. الا كانت عندكم شي اسئله اخرى ولا كانت عندكم شي مشاكل قولوا لي شنو كاين. المهم راكو كتشوفوني كنجاوبكم انا لحد الان. انا على ما كنظن وكنتمنى ما نكونش غلطت، كنظن اني جاوبت على كل شيء. الا كان شي واحد ما جاوبتش عليه عافاكم، الا ما غير عاودوا صيفطوا ليا لحقاش شي مرات كنكون مثلا مشغوله كنقرا الكومونتير كنمشي دغيا، وفاش كنرجع كيزيدوا عليه كومونتير وحدين اخرين وكنصدق مجاوبه على هادوك. ولكن انا على ما كنظن انا رجعت للاخر فريمون مشيت لبزاف نتاع لي كومونتير وجاوبتهم. ولكن الا كان شي واحد ما جاوبتوش عاودوا صيفطوا ليا وانا غادي نحاول اني نجاوبكم وان شاء الله ما يكون غير الخير. يلا كنتمنى لكم واحد الامسيه سعيده حيت حنا راه العشيه دابا، وكنتمنى انكم تكونوا بخير وتنظموا ريوسكم. راه النظام هو كل شيء في الحياه، راه الا ما كنتوش منظمين سواء في الخدمه في الدار مع الدراري مع كل شيء راه غتدوخوا. ماشي مستحيل ديروا الحاجه مي صعيبه، غادي تصعبوا عليكم الامور. يلا بسلام عليكم.